آخر فيديو لإلنا على القناة. اليوم حنغطي اليوتيوب صح؟ قناة المشهور الصغير بروم بروم. Hi guys، كيفكن؟ رجعنا لكم بآخر فيديو لإلنا على القناة. ليه؟ انه خلص قررنا انه نترك اليوتيوب بما انه ما في تفاعل، ما في like وما في subscribe، وقلنا نحن انه حنعتزل، حنبطل، بدنا نوقف يعني خلص هاي السنة بدنا نوقف. ليه وافقت وعلي وافق انه نبطل تصوير ونبطل فيديوهات. نعرفكم على حدا جديد. تعي يا ملاك ورجينا ضوافيرك، تعي تعي ورجيهم قبل ما نفل عن اليوتيوب. خليكم ورجيكم ملاك. هيدي ملاك. لا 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 لا، تعالوا شوفوا هيدي ملاك. نورجيكم ملاك. شوفوا عاملة ضافيرة، ليكوا شو حلوة. ما قبلت حتى باخر فيديو لقلنا ما قبلت انه تطلع. Okay، شو بدك تقولي يا ليا؟ بما انه خلص خلصنا، شو حابة تتمني لهم؟ بتمنى لكم انه ما تفقدونا، لانه نحن انه ضلوا اعملوا search علينا واحضروا فيديوهاتنا، مع انه هيدا اخر فيديو بس نحن حنشتاق لكم كثير، بس ظروف ما نداني. علوش شو حابة تقول لهم بنهاية اخر فيديو؟ شو حابة تتمنى؟ عرفنا عن حياتنا. طيب نحن اليوم حناخدكم معنا بروتين حياتنا لانه اخر نهار. Okay، ورح تقضوا معنا نهار كتير حلو. نودع بعض. اليوم رح نكون عم نعمل انا وعلوشي ترويقه كتير طيبه. الدنيا برا كتير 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 برد. قد ايه برد يا علي؟ وفي عواصف، وبعرف كيف الناس ظاهره وكيف الناس عم تسهر. Okay، ورح نرجع نعمل غدا كتير طيب، يعني حتمشوا معنا بهيدا النهار المهضوم مثل ما هيك الله كاتب لنا اياه. Okay، حيكون اول مره عم نعملكم vlog بقلب البيت، بطبيعتنا، بحياتنا العاديه. هديك المره عملنا vlog بالبيت. لك قصدي بايام يعني بشكل يعني الطبيعي، يعني مثل ما نحن مقضيين نهارنا بالبيت. صح، يعني مثل ما نحن مقضيين نهارنا. Okay، فانتظرونا لنعمل ترويقه وناخذكم معنا نتروى ونتغدى ونتعشى. كثير رح كمان رح نشتاق لكم كثير. عم يمزح بمزح معك. يو ترى على البراد. هلا شو بدنا نجهز؟ اخبركم شيء. لحظة، بنجيب الجبنة. كان عنده مفتاح. بنجيب الجبنة، محضرين اللازانيا للغدا، كنا نخليكم اياها مفاجأة. البراد كان عنده مفتاح، بعدين بناتي قصدي اخواتي اخذوا المفتاح وفتحوا البراد وهم هم هم هم. Okay، حنحط خيار. انا نسيت شوي. هيدي الأكلة اسمها مفتقة، هي أكلة بيروتية ما كل الناس بتعرفها. حبيبي شكلنا حناكل جبنة وخيار وفرنجة. هات لننزل الفرنجة. جبنة وخيار وفرنجة. بما انه ما في كهرباء لحتى ننزل نجيب اغراض، فشو بدنا نقول؟ والحمد لله. انا ما بحب اكل حلوم لانه ما بحب الحلوم اصلا، فحاكل هاي الخبزه اللي بيكون جواتها جبنه. كمان جبنه كتير بحبها لانه. Okay، نحن انا وعلوشي حنلف فرنجة. انا كثير بحب الحلوم. انا رح نكون عم نتروى. شوفوا قديش طيب الساندويتش مع خيار خورايا صغيرايا، وبنعمل لها هيك وبسم الله الرحمن الرحيم. Yummy. حطوا like لانه كتير طيب الساندويتش. تفضل. كيف يا عيل طيبة؟ هو بحب هاي الفرنجي، بحب خلص انا بكرها. هلا ليا بتروح على المطبخ بتجيب له فرنجي عادي، لك يا زلمه. بتروح بتجيب له فرنجي عادي بلف له، بتعرفوا ليه؟ انه هاي الخبزه حلوه. صح. فبتغير طعمة الاكل مع الخيار، فهلا حنجيب له فرنجي عادي ونلف له ساندويتش لعلي. هيدا الفرنجي اللي بحبه علي، اصلا هو معه حق صراحه، هيدا اطيب. انا فلق لك من هيدا كمان. اذا بدك كلها من هيدا كمان. بحب هيدا. حنحط له جبنه. جبنه. خيخوره صغيروره، خرخرايه صغيرة. وانتم اكتبوا لنا بالتعليقات شو اكثر ترويقه بتحبوها. انا بحب هاي الترويقه. نقول بسم الله. بسم الله. يلا هي اطيب من هاي. صحتين عليها. بيتك. طلعوا. بدنا نحمم ساندي. شوفوا شوفوا ما بدها تفوت على الحمام، بدها عم تتهدى ساندي. ليكو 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 ساندي عم تتهدى ما تفوت على الحمام. ساندي ما بتحب الحمام، وهلا بصراحة هي كتير معفنة، ريحتها مش حلوة ابدا. so رح نكون عم نعمل لها دوش زغطور وورجيكم كيف النظافة حتكون. خايفة؟ خايفة ساندي؟ فيها. خايفة؟ هلا بتصير نظيفة. ريحتك مقرفة الآن. سجلوا هيدا التاريخ عندكم منيح اللي هو 31/12/2025. احفظوا هيدا التاريخ وخبرونا انتم كيف قضيتوا نهاركم فيه وشو عملتوا، شو ناويين تعملوا. بنكون نحن حممنا سندودي الحلوة ونظفناها، صارت قمر. شو بدك تهدد؟ لورا لورا، شو بدك تهدد هون؟ يا سكرت المي. ساندي سكرت المي، عم سكرها. يعني ما تسكري المي يا ماما. ليك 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 عمري. سكرت المي. no ما بنسكر المي يا سندودي القمر. okay no no no. هلا بلشت تطلع الريحة الحلوة سندودي القمر. جمالي. اكيد بنستخدم شامبو خصوصي لل cats. شوفوا وهيدا كثير مرتب وطبي كمان. شو بيعمل للبسينات؟ كثير بحافظ علينا من البراغيث وبخلي ريحتهم قمر وبيمنعهم يطلع لهم فطريات كمان. حلو. ترى هلا صارت ساندي ريحتها بتجنن. حلوة كثير. يلا شمها، ريحتها حلوة. بدنا نقلها نعيما، كنا نكتب لها بال comments نعيما ساندي. بدنا ننشفها لساندي الحلوة ونمشطها ونحط لها perfume. ما بقى عندها فساتين لأنه صاروا صغار عليها. احنا كنا دايما نلبسها فساتين بس صارت كبيرة، بدي ارجع اشتري لها وبرجع شي مرة بصوركم فساتينها وثيابها. يا خلص طلع والله العظيم. شو صار؟ شو صار؟ ما شاء الله. كوكو عمل poop على ايدين ليا. يا ورجينا الميك اب الرهيب اللي صار لك ساعتين بتصور. حلو. هلا اجيكم شو بدنا نلبس. في كنزة لملاك بخزق. هو شو 5:30 الموضوع؟ هيدي انا اصلا مرة عرضتني اياها، بس ما عرضتني اياها بالمقابل. هلا بالمقابل ترى لا okay. طلعوا كثير حلوين بس ما بعرف شو. خلص حبيت بس. يلا عنا شوي ونوصل، بس الطقس كتير برد، كتير برد كتير، يعني كتير. وهلا يا guys صارت الساعة 6 وبدنا نعمل الغدا يلي قلنا لكم عليه. فحضرنا اوراق اللازانيا، صلصة، كريمة الطبخ، جبنة التشيدر او الموزاريلا، والبصل واللحمة. وهلا حبلش طبقها، بتكون اجت ليا من المعهد وبتورجيكم كيف حتطلع. مستعدين؟ بتشوق. جوعان؟ قد ايه جوعان؟ كثير. جوعانة بونتو؟ كثير، كله كثير كثير جوعان. وقد ايه جاب كيس بطاطا كبار كثير. يعني هالقدهم. ايه طوال كثير. فرجيكم إياهم؟ يلا جيبهم. تحذروا شو الطعم. جبنا هول كيس البطاطا الكبار كثير. فرجيكم شو الطعمات. يلا 1 2 3. ترى cheese وهيدا على فستق. لا، فول سوداني اسمه. فول سوداني يعني فستق بالعربي. هيدا اللي كوكو كان ياكل منه. لا، حطيت البصل على النار، بدي اقليهم. هيدي اللحمة مع البصل بنحط لها بس رشه جوز الطيب ورشه ملح، ما بنكتر عشان ما تمرمر. نحركها كثير منيح، بعدين بنحط اللحمة. وهلا بنقلي اللحمة معها، بس بقلها كثير منيح. بخبركم الخطوة اللي بعدها. وهلا من بعد ما قلينا اللحمة بنحط فوقها صوص الصلصه، ضروري جدا جدا، انا كنت مجهزته. بنحركهم كثير منيح حتى يتجانسوا. وهلا بدي احضر خلطه البشاميل الخرافية. انا بحب اجيبها ظروفي جاهزة عشان تطلع كثير طيبة، وبزيد عليها هون جوزة الطيب ورشه ملح صغيرة، ما هي بتجي حلوة مع الحليب. شوفوا لي قوام هالبشاميل يلي بشهي. طلع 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 ما شاء الله. وهيك بنكون خلصنا خلطه البشاميل. وهلا حكون انا وملوكه معكم بالتطبيقه، بورجيكم كيف حنطبقها. كثير عالم بتسلق اوراق اللازانيا، في ناس بتحبها هيك، بس انا بجيب النوعية اللي كثير مرتبه اللي بتجي اكثر من نص مطبوخه، بتنحط direct وبينحط فوقها كل شيء، ولما بتنحط على النار بتستوي بطريقة كثير مرتبه، يعني لا بتعجن ولا بتكون يابسة. okay، فهيدي اللازانيا ما في داعي انه نكون عم نسلقها. ما بدي هون. وهلا شو؟ yummy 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 yummy. كوتي كوتي. كثير بعرف زيت 17000 تريليون كالوري. ما بيأثر اليوم free لانه بدنا نوقف يوتيوب، فسمحت لكم تعملوا كل شيء بدكم اياه. فهيدا اصلا هاي الزبدة الدسامه والطياب. زعلت ليه؟ علوشي بتعرف انت انه اليوم حنبطل يوتيوب صح؟ شو بدنا نقول لهم؟ اكيد اكيد رح نبطل يوتيوب. رح نعمل لكم شيء كثير كثير حلو على السنة الجديدة. بدنا نقول لكم كل عام وانتم بخير. كم ساعة بعد في؟ ساعتين حتصير سنة. بعد سنتين حتصير سنة جديدة، حتصير 2026. كم سنة صار لنا معهم على اليوتيوب؟ سنتين. wow، صار لنا 2 years. لا، منين جبتهم 5 سنين؟ سنتين. هلا بدنا اياكم كلكم بال comments تكتبوا لنا شو عملتوا بهيدا النهار. عن جد. نحن هلا بس تصير الساعة 12 رح نقوم نصلي ونستقبل السنة الجديدة بطريقتنا الخاصة يلي كل سنة بنستقبلها ورح فيها. نسهر. صح، وبعدين بنحط movie وبنحضر movie. رح ناكل. وانتوا اكتبوا لنا يلا بال comments. نتحرك. اكتبوا لنا اكتبوا لنا بال comments انتوا شو حتعملوا بالسنة الجديدة. لا شو عملتوا؟ شو لأنه already عملتوا حيكون مارق. ايه بدنا نحن نعمل هيدا الترند رح أبطل المكسيكي، مكسيكي ولا اسباني ما يا حب رح احط التصوير. دراما. اسمعوا، بدي انا اعمل هيدا مثل عادات تقليدية بالمكسيك، بالمكسيك، بالمكسيك ولا بال فيك توقفي. بدي اعمل هيدي العادات يلي هي مثل عادة ما بعرف وين، انه 12 عند باية بتاكليها شي تصير الساعة 12 تحت الطاولة، okay، قبل ما تصير الساعة 12 ودقيقة، وكل ما تاكلي حبه عنب بتتمني امنية، يعني بتمنى صرت عارفه، بتمنى انجح، بتمنى هيك. انه مش لانه بتطلب من رب العالمين، يعني بتتمنى بالعنب يا زلمة، على اساس العنب حيحقق لها امنيتها. والله زبطوا مع عالم. حبيبتي اكيد لا زبطوا من بعد رب العالمين، يعني رب العالمين خلينا نعمل هيدا الشيء كرمال هو يحقق. طب يا ريت تدعي رب العالمين 12 مرة وما تاكل 12 حبه عنب. طريقتك يا بابا. ليكوا كيف طلعت من بعد ما قصيناها. جم صيام. هلا من بعد ما خلصنا، من بعد ما خلصنا اكل شو بدنا نعمل يا عالية؟ نحضر فيلم. حنعمل هيك سفرة صغيرة بيني وبين علي، بطاطا وبوب كورن وعصير، ونحط فيلم زاتوبيا لأنه أنا كثير جاي عبالي أحضره. أنا كمان. ونحضر عبال ما تصير new year جديدة. okay تعوا معنا. هلا نحن شو حنعمل؟ حنجيب الجاط، نحط بقلبه بطاطا على جبنه وبطاطا على فستق وبوب كورن، اصلا هن بيجوا بعلب، وعصير، لانه هيك صغطورة صغار معنا. ليه يعني جط لإلي ليه؟ وجاط لإلي وجاط لعلوش وملك اكيد، بس ملك ما تحب تطلع على الكاميرا فيا. يعني جاط حط الاثنين هون وميلي هون وميلي هون، okay؟ يلا هيدا انا اول انا بابا جايب اكبر كيس بطاطا بالعالم. انا هيك انا هيك وين ان ماوث كرينج. هلا انا شوي. طيب لا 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 طيب لا لا انا بحب انا انا يلا حط الحين. Looks so nice. ايه اكثر شيء؟ لا انا عجبني. Cute. Okay هلا اجيب البوب كورن يا علي. انا بحبه، انا كنت هيك هيك ما عرفت هيك. اكل مثلا انا وتبعوني الثاني وينه؟ هلا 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 بعرف هيدا ولا شو هو هيدا كان طعمه كراميل بس كده الامر خطير، بس انه كراميل، بس انه اسود. كده كده بتنفجر بوجهك لانه هي شوي بس الاشياء انا هاي لعلوش لانه هو بحب الفريز، وهي لإلي، هيدي مش مقطعه، هي كنزه، وهاي لعلي يعني هاي لإلي. ثلاث تبعوتك. لا مفتوحة بلا لك يعني. ايه صح. وين حطها؟ وين حطها؟ هلا حطهم هون، بدنا نجرب شيء هيك. انت بميلتك يلي بدك اياها تحط فيها بطاطا، وانا بميلتي اعطيني. هي هيدي تبعولة. Okay والله فهمت هيدا تبعولك. بس اذا الفيلم كان بزهق يعني انا لا زطبية كثير ما بزهق، كنا عم شفنا كثير. هاي العلوش وهاي علي. شوفوا كيف صاير. والله انت ذكي. It looks so good. هيك كيف بيفتح هو؟ Wow يا هلا بنحط الفيلم من اجيكم دقيقة. ححط هاي على الطاولة هون. لا على الطاولة ماما. عن جد شي كتير cute. لا على الطاولة أحلى. لا هون هونيك أحلى. شوفوا كتير cute. هلا أنا ححط إيه هاي طلع، ححط أنا هون على يوتيوب زاتوبيا أو على نتفليكس، بس ما بظن على نتفليكس. نتفليكس منه مفتوح. ححط على شو اسمه يوتيوب زاتوبيا وبأجيكم. هلا قد الساعة يا علي؟ 11 11 إلا 10. هلا الساعة 11 إلا 10، فلما تصير الساعة 12 شو بدنا نقول لهم؟ Happy New Year. وإن شاء الله نحنا بنضلنا لسنة 2030 مع بعض. واكثر كمان، ونحن بنكبر فيكم. شو كمان؟ نحبكم كتير. بنحبكم كتير. وكان بدنا نقول لكم التلفزيون ما عم يشتغل لانه فوق في عواصف، فالتلفزيون ما عم يشتغل. طلع فشكلنا حنحضر على التليفون زوتوبيا. ما تنسوا تعملوا like، share، subscribe. بنحبكم كتير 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 قد الدنيا. قد الدنيا، قد الدنيا. بنحبكم كتير. قد بعد في علي وقت؟ 8 دقايق. مش 8، بعد في 7 دقايق لتصير 2026. مبسوط؟ صح، كتير مبسوط. شو؟ Happy New Year! هلا الساعة شو؟ 12. 12. هلا 12 ودقيقتين الصراحة. فشو؟ هلا بدها هلا صارت السنة 2000 وشو؟ 6. 26، صح؟ صح. هلا ساعة، هلا السنة 2026، نتمنى لكم سنة سعيدة. وهيك بيكون خلص الفيديو. بتنسوا تعملوا like، share، subscribe. بحبكم كتير. Bye. Bye. قناة المشهور الصغير. بروم بروم.